ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وهو المحمود بنعمته المعبود بقدرته المرغوب فيما عنده نافذة أمره في السماء والأرض الذي خلق بقدرته وميزهم بأحكامه وأعزهم بدينه وأكرمهم بنبيه سيدنا محمد المصطفى وأحمد المجتبى صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه أجمعين. ثم جعل الله المصاحرة نسبا لاحقا وعمرا مفتوزا وسجى به الأرحام وألزمه الأنام. وقال تبارك اسمه وتعالى ذكره: وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسحرا وكان ربك قديرا. فأمر الله يجري إلى قضائه ولكل قضاء قدر ولكل قدر أجر وكل أجل يمحو الله ما يشاء ويثبت وإنه أم الكتاب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه بالغدو والآثال. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه بعدد النساء والرجال. اللهم صل على وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه بعدد الخلق والرمال. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تسألون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاثا ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تؤولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن تبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معاشر الشباب من استطاع منكم باءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج. وقال عليه الصلاة والسلام: الدنيا متاع وخير متاع المرأة الصالحة. وقال عليه الصلاة والسلام: النكاح من سنتي فمن لم يعلم من سنتي بسنتي فليس مني. وقال عليه الصلاة والسلام: تنكح المرأة لأربعين: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها.
فاظفر بذات الدين. وقال عليه الصلاة والسلام ما أكرمهن إلا كريم وما أهانهن إلا لئيم. وقال عليه الصلاة والسلام تزوجوا ولا تطلقوا. وقال أبغض الحلال إلى الله الطلاق. وقال إن الله لا يحب الزواقين ولا الزواقات. وقال عليه الصلاة والسلام أيما امرأة ماتت وزوجها راض دخل الجنة. ومن حق الزوجة على أحدنا أن تطعمها وتكسوها وأن لا تضرب وجهها ولا تقبحها. وقال عليه الصلاة والسلام أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خياركم لنسائهم. وقال أنا خيركم لأهلي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات الذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم الأب الحليم والحمد لله رب العالمين.